السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم غالياتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. جبت لكم وصفة القاليت ووصفة المشاريع، يجي نفس اللي يتباع في المحلات، يجي مقرمش من برا وخفيف هشيش من الداخل. تبعوا الطريقة يا البنات، طريقة جد سهلة بسيطة تخرج لكم كمية كبيرة. ما عليكم غير تصلوا وتسلموا على رسول الله ونقولوا بسم الله ونبدأ في الوصفة تاعنا. لنا في ريسيبيون عندنا 3 حبات بيض يكونوا بدرجة حرارة المطبخ. لهنايا نديروا لهم كاس صغير ربع تاع السكر. تحبوا تخلطوهم بالفوي كيما تقدروا تخلطوهم بالباتور، انا خلطهم بالباتور باش تمتم نكملهم يا البنات. لهنا بعد ما يذوب لي هذاك السكر ويولي لي الخليط تاعي ابيض، نضيف له كاس صغير ربع تاع الزيت، لكن نضيفوه تدريجيا. نبقاو نضيفوه ونخلطوه ونضيفوه ونخلطوه حتى وين ينسجموا لنا المكونات تاعنا. ضفت لهنا ملعقه صغيره تاع فانيليا، ندير 2 ملاعق كبيره تاع النشا، وعندنا 2 ملاعق كبيره تاع العسيله هي اللي حتمد لنا القرمشه واللون البني اللي يجي داخل القالات تاعنا. نخلطوهم جيدا بالفوي ولا بالباتر، تبقى عندكم يا البنات تقدروا تخلطوا غير بالفوي، المهم تخلطوا المكونات جيدا. نضيفوا 2 كؤوس تاع فارينه اللي نكونوا غربناها، كيس خميره كيميائيه وربع مغرف، يعني شويه تحت ربع تاع بيكربونات الصوديوم. هاد الوصفه تجاريه يا البنات، الوصفه اللي بيعوها في المقاهي تجي روعه. شوفوا مديت لكم كامل اسرار باش تجيكم نفس اللي تتباع في المحلات. نخلطوا جيدا المكونات كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نزيدوا نضيفوا لهنا الفارينه. ضفت الكاس الثالث، لهنا دات لي فارينه كامل 4 كيسان تاع فارينه. نتوما يعني كل فارينه وكيفاه، كاين فارينه اللي تشرب وكاين الفارينه اللي ما تتشربش، يعني نتوما بقاو تضيفوا في الفارينه تدريجيا حتى وين تحصلوا على عجينه تكون طريه ماشي تتلاصق وماشي يابسه. دوك تشوفوا القوام تاعها يعني في الفيديو. لهنا كملت الكاس الرابع، نبقى نطم فيها يا البنات، نحاول ان نحي هذيك العجينه اللي في يدي هكا باش نعرف القوام تاع العجينه. شوفوا لهنا دات لي 4 كيسان وربع، يعني زدت لها هذاك الربع حتى وين تحصلت على عجينه كانت متماسكه. بعد ما نلم العجينه تاعي جوست نلموها برك يا البنات. اياكم تعجنوا العجينه تاعكم لانه كروكي تاع لي غاليت ما يتعجنش. هاوليك القوام اللي تحصلنا عليه، وكيما شفتوا دات لي 4 كاس يعني تاع الفاينه، دات لي 4 كيسان وربع. نخلطها بساشي لهنايا ونخليها تريح 4 ساعه. تحبوا تحطوها في الثلاجه، تحبوا تخلوها فوق سطح العامل. لهنا بعد ما ريحت لي 4 ساعه كيما راكم تشوفوا، نجي نوريكم كيفاش القوام تاع العجينه تاعنا يعني تبدل. وما نقسمها لكم يا البنات تشوفوها من الداخل كيفاش تجي مرمله. يعني اذا شفتوا العجينه تاعكم هكا عرفوا بلي حيجيكم القالات من اروع ما يكون. نقسمها على قسمين، نجي نرش سطح العمل تاعي بشويه تاع الفارينه باش ما تلصق ليش. تحبوا تحلوها فوق بابي كويسون، تحبوا تحلوها كيما انا. نجيبوا المول هدايا اللي القطر تاعو 80 يا البنات. ديروا حبيتوا ديروا مول كبير، تحبوا ديروا مول صغير. انا بهذا المول خرجت لي 20 حبه وكره صغيره. هاوليك السمك تاعها يا البنات ما ديروهاش عاليه وما ديروهاش رقيقه، ديروها متوسطه. نحل كامل الكميه تاعي كيما راكم تشوفوا. يعني لهنا حبيت نجري لكم فيديو باش ما يجيش فيديو طويل ويجي ممل. نطبع كامل حبات التوعين 6 فان في سنيوه. لهنا في نفس الوقت كنت سخنت الفرن تاعي على اعلى درجه حوالي 30 دقيقه، يعني سخنته مليح مليح. ولا طوندون لي كملت الكالات تاعي الفرن تاعي كان ساخن جدا. هنا كان عندي شويه صفار البيض، ضفت له قهوه سريعه الذوبان. تحبوا ديروا له قهوه سريعه الذوبان كيما تقدروا ديروا له كاكاو. نجي نمسح لي قالت تاوعي غير بالبانسو، حاجه خفيفه يا البنات، ونجي ندير هاد التزيين البسيط بالفرشي طابق. ندخل القالت تاعي يطيب ونزيد نكمل الكميه اللي بقات لي. لهنا كي يطيب يعني من تحت تشوفوه ولا لكم يعني دوغي ولا شغل محمر مليح، نشعلوا له من الفوق هكا باش يدي لنا هذاك اللون شباب. ولا هنا هاوليك القالت تاعنا بعد ما وجد تشوفوا الشكل واللون تاعو جا ما شاء الله. هذاك اللون البني اللي يجي من الداخل نتحصلوا عليه من هذاك العسل والبيكربونات اللي درناهم. شوفوا هاد الوصفه تجي بزاف بنينه، جربوها وعلى بالي بلي حتعجبكم. تقدروا تجربوها للعيد، ديروها هكا لمجال ولادكم. لا انا حنسمعكم كيفاش يجوا مقرمشين من برا وطريين من الداخل.
هذه هي القرمشه اللي تجيب من برا والخفه كيما راكم تشوفوا من الداخل. جربوها والتجربه خير برهان. نقولكم غالياتي وصلنا لنهايه الفيديو، ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو. نقولكم تهلاو في روحتكم، تلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، وسلام.